حيوانات انقرضت من زمن الزمن. وحيد القرن الأبيض الشمالي وأعلن انقراضه في 2013، وهو من عصر قبل التاريخ، وهو تاني أكبر ثدييات البرية. وسبب الانقراض الصيد، والسبب التاني إن هما كانوا بيصطادوه عشان عنده قرن لا يقدر بثمن في السوق السوداء بسبب جماله بالإضافة إلى قيمته الطبية. وكان من الحيوانات المعروفة بتواجدها في الكاميرون وغرب أفريقيا. أسد الكهف وهو من أكبر الأسود، انقرض عام 2000 وهو من سلالات الأسد المنقرضة. كان من أكبر سلالات الأسد المعروفة، ارتفاع كتفه متر وبطول مترين بدون ديله، والمفروض إنه انقرض من 10,000 سنة في العصر الجليدي. صلى على النبي ووصلوني 1000 مشترك وقولي إيه رأيك في الإضاءة الجديدة.